سيدي ربي عز وجل هو الملاذ، سيدي ربي عز وجل هو العزاء. تيعيا ما يزيرها بنادم، تيعيا ما يخنقها بنادم، تينفسها سيدي ربي ولله الحمد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد يا ربي بعد الرضا. تلفنا حتى ما لقاو الناس ما يشربوا، وسيدي ربي في درعة تافيلالت قال لها كن فيكون. لك الحمد يا سيدي ربي. وهذه دعوه الناس اللي عندهم الفيرمات وما عارفين غير يربحوا، راه تعيا ما تجمع الملاير يا اخي، راه في الاخر يا مولانا يا رحمن 20 سنتيم وغياكل باباك الدود. هاد الناس الطماعين، الشفاره ديال الاحزاب السياسيه، الشفاره ديال الجمعيات، الشفاره ديال المقاولات، الشفاره ديال المشاريع اللي كينهبوا المال ديال الدوله. مال دين ما الدنيا غير البارح دزناها، حنا دابا فتنا، حنا غاديين لها. سئل سقراط لماذا ولدت؟ قال لاموت. اللي ما قدرش يفهم تفاهات الحياه، بنادم عنده الطوموبيله وعنده الديور وعنده الولاد وعنده باش يعيش، وصل 50 عام 60 عام وباقي هارف على الدنيا وبغى يجمعها بالسنان وبالمخاليب. مالك صاحبي؟ مالك؟ مشى قارون ومشى فرعون، مشاو الديناصورات اللي كيزعزعوا العالم. من تكون في نهاية المطاف وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. من تكون؟ أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. التفرعين، الغرور، الشر، الأحقاد، الضغائن، المؤامرات، الدسائس، الصراعات، بحال الا غنبقاو في هاد الدنيا 1000 عام. وراه غير البارح تزدنا واليوم كيطيح الشعر وكيبان الشيب بعد.